بلشتوا بنظام غذائي وناويين على تغيير جذري ونزول الوزن، بس يبقى العائق الاكبر هو الجوع، فتحتاجون فد دفعه معنوية تكسر لكم حاجز الجوع حتى تكملون صوره مثاليه ان شاء الله. عندكم هنا قهوة الميلانو اللي هي قهوة التنحيف، اللي تنطيكم احساس بالشبع وتقلل شهية الاكل. نتائجها كلش حلوة. طبعا هواي زبائن سالوني عليها، يلا بديت اجيبها. المصدر مالتها موثوق 1000%، المنتج ايطالي، يعني مو منتج تجاري، ومسجل بوزارة الصحه. العلبة تحتوي على 30 كيس، سعرها 30,000. تستخدم بشكل امن بشكل يومي قبل الفطور، مجرد ما تذوبون كيس واحد بمي دافي، ماء مغلي، تشربوها قبل وجبة الفطور بنص ساعة او ساعة حسب ما ترغبون. نتائجها امنه، المكونات مالتها كلش امنه: خلاصه الجارسينيا، القهوة الخضراء، اعشاب السنه، خلاصه الصبار، اوراق اللوتس. يعني نتائجها كلش راقية وبدون اي اعراض تذكر ان شاء الله.